دريس كشكش اللعبه، ديروا لايك وبارطاجيو. يلا السلام عليكم الاخوان والاخوات، كي دايرين؟ صباحكم الامور زاهيه، الله يحفظكم ليا وتبارك الله عليكم، عز ليكم الناس. المهم توحشتكم بصراحه. جيت يعني ندير يعني انا كيف كتقولوا، يعني كيف كنقول لكم ديما انا كنحاول نقسم اللحظات اللي انا كنعيشها ليكم نتوما المتتبعين تاع الحريشه. تعمر الكريشه انا ما بغيت كلاص بغيت تعيشها، انا عمرها ما شي تكا ديك الساعه فهمتي، تكا ديال يربا ماطي نشرب داكشي ديال سواريز. وغادي نحاولوا نسولوا يعني هاد السيده هادي شنو كتخدم وشنو كدير. هي راه مشغوله حاليا، غنحاول نخليها حتى يعني تكمل سميتو ديالها واحد شويه، وانا نسولها ونقولها شنو كديري وتحاول تشرح لينا شويه، تعاود تشرح لينا شنو كدير هاد السيده هادي. المهم كنتمنى الاخوان والاخوات اللي تيحبوا هاد السيد هذا، ويعني حيت انا يعني بغيت ندير بزاف ديال الحوايج، ولكن الله غالب يعني ما كاينش العام كيف كيقولوا، ما كاينش العام. بغيت ندير بزاف ديال الحوايج، مثلا بغيت ندير لها البراندات لهاد السيده هادي، ندير لها براندات واعره فهمتي، ندير فيديو انا وياها فهمتي. انا بنادم ما على باليش، باش نقولوا نكون نحطوا النقط على الحروف، انا بنادم ما على باليش يا خويا. يعني هادشي كنديرو من اجل الناس اللي كتدعموا الحريشه باللايك وبالبارطاج، واللي تيقول لك زيد اخويا لقدام، هما اللي كنعمل لهم هادشي كامل، ماشي لاي واحد. اي باش نكونوا واضحين، غنحاولوا نسولوها شنو كدير داكشي اللي غتقول لها غادي نقولها لكم فهمتي. ندير واحد القصه مناسبه. البلديه اش كديري تما؟ كيستاسيون وانتم تحيه. شنو بغيتي تقول للجمهور ديالك؟ بغيتي تحيي لي الجمهور وتحيي لي المغرب بجوج. Un saludo para todos los seguidores de Monajarecha y para todo Marruecos. المهم اول حاجه كتكون يعني تحيه للجمهور تاع الحريشه، وتحيه للمغرب كامل. المغرب من طنجه حتى الكويره، من طنجه حتى الكويره. تحياتي لكم. تحياتي لكم. تحيه للمغاربه في مكانه هاكاك، ماشي كيما كان نو في مكانه. الله يحفظك ليا. quiero saber qué estás haciendo ahí. ¿Qué haces? Estoy terminando un trabajo que... Quiero que hable fuerte porque tampoco te van a escuchar. ¿Qué estás haciendo? Estoy terminando mi trabajo porque me faltó tiempo para hacerlo en el trabajo, entonces traigo un poco de trabajo para la casa y tengo que terminar sí o sí hoy día, así que hay que terminar hoy. انا قلت لها الاخوان يعني شنو كديري زعما، شنو كتعملي لينا تمايا، بغينا نعرفوا شنو كتعملي. قلت انا يعني كنكمل الخدمه ديالي فهمتي، راني كنكمل في الخدمه ديالي. يعني قال لك انا ما كملتش الخدمه ديالي في الخدمه ديالها، وجات داكشي يعني كتسيها من الانترنت كتكمل الخدمه ديالها فهمتي. من الانترنت يعني حيت في الاوفيسينا فاش خدمت ما كملتش الخدمه ديالها، دابا جات تخدمها. pero una pregunta, yo quiero saber más o menos qué está haciendo, qué hace más o menos. Esto es la planilla de sueldos. La planilla de sueldos. Sí, una planilla de sueldos de todos los trabajadores que hay. Se mostrar nombres en nada, no queremos ya. Es una planilla de los
serían formularios. Planilla de sueldo de los trabajadores que hay en mi trabajo, porque se paga un seguro de salud, se paga seguro de vejez. Entonces todo eso se junta en una planilla y se paga a cada lugar y se mete a un sistema que lleva el ministerio, acá se llama Ministerio de Trabajo. Ministerio de Trabajo. Ajá, entonces el Ministerio de Trabajo es la empresa que defiende al trabajador. Entonces la empresa contra el Ministerio de Trabajo tiene que siempre estar bien con datos, ¿no? سي المهم غادي نحاول نفهم بعض الحوايج اللي دابا كنحاول يعني ندير سميتو نصاوب كون خليت داكشي نكمل انا وياك الفيديو انا غنكملو ديك الساعه وما كاين الفيديو يا سيتو الطرابه يا المهم هي انا قلت هي الاخوان قلت انا يعني كنصاوب واحد بلانيه يعني ديال الشركه اللي هي خدامه فيها هي اللي مكلفه يعني مثلا البلانيه يعني مكلفه تصاوب دوك الاوراق في السيستيم وداك الشيء الاوراق ديال البلانيه ديال سويلوز ديال كل واحد شحال يتخلص فهمتي يعني كل واحد شحال يتخلص يعني كل خدام شحال الثمن ديالو شحال كلشي كتريك داك الشيء كامل هي اللي كتجمع داك الشيء هي اللي كتصاوب داك الشيء هي اللي كتمشي تخلص داك الشيء كامل قالت لي كتمشي تخلصهم يعني كتجمع دوك الوريقات وداك الشيء كتمشي للمينيستيريو دو تراباخ يعني تما كتمشي يعني باش كتبريسينطا كلشي هاد الوراق هادو باش يعني حتى الخدام يعني باش الخدام يعني الخدام الى نهار كيكون عنده مشكل اسمون un ejemplo algún trabajador tiene algún problema, no le pagaron o alguna empresa ahí en el Ministerio del Trabajo ahí se reclama. Ahí se reclama. El Ministerio de Trabajo es que lo defiende. Le defiende al trabajador. قلت لك عاوتاني حاجه مثلا واحد الانسان ما خلصوش مثلا الشركه ما خلصاتوش ولا شي حاجه يعني فين يمكن يمشي يعني يدير ريكلامو يمشي يعني يقول لهم انا ما خلصتنيش الشركه البلاصه اللي كتمشي تخلص فيها قالت لك ديك البلاصه ديال المينيستيريو ديال التراباخو هي اللي كديفيندي هي اللي يعني اللي كتجي على الخدام نقولوا مثلا انا خدام في واحد الشركه وما خلصتنيش كنمشي لديك الشركه كنمشي لديك المينيستيريو ديال التراباخو فين كتمشي هي تحط يعني كاع الخدامه اللي خدام ديك الشركه والاثمنه شحال كتخلصوا داكشي يعني كتمشي تما كتريكلامي يعني وتيوقفوا معاك هما اللي كيديفينديو على الانسان الا كان ما خلصاتوش الشركه وهذا الشيء كتخلص اللي فهمت فيه قلت كتخلص مثلا يعني قلت نمشي نخلص يعني القوانين ديالهم اللي هو يعني القانون ديال يعني السيغور ديالو ديال الصالود مثلا السيغور كتخلص مثلا الصالود ديالو يعني باش هذاك يعني اللي خدام في الشركه عنده ورقه اللي كيمشي بها للطبيب cualquier persona que trabaja en una empresa tiene por ejemplo seguro de salud, ¿no? Seguro de salud y aportes para a partir de los 3 meses. Cuando uno entra en una empresa, ¿sí? Te dan 3 meses de prueba. Esos 3 meses te pagan, pero no estás dentro de una planilla. Una vez pasan 3 meses, te contratan, te hacen un contrato. Ahí tienes todo seguro. Y ahí a partir de ahí tenés seguro. هي المهمة de salud y pagan un seguro de vejez que se llama. Hay en 2 lugares. Sí, sí. Es AFP Previsión y AFP Futuro. Entonces, depende de dónde haya sido ingresado ese trabajador desde siempre, o si se quiere cambiar también se puede hacer. Ya. Bueno, para la vejez. Claro, cuando voy a explicar de salud اللي فهمت انا قالت لك يعني الانسان من كيكون شي واحد في الشركه كيدخل انا كتهضر على يعني السيستم اللي شفت هي الانسان كيدخل هنايا مثلا اللي كانت شي امبريسا مثلا نقولوا صغيره ولا شي حاجه كيدخل ماشي من النهار الاول يعني كيديروا ليه السيغور الصالود وتيديروا ليه كلشي حسوا كيفوت 3 شهور باش يعرفوا بعدا كيف فهمتي تيخدم 3 شهور بعدا تيخدم 3 شهور من بعد 3 شهور عادي يعني كيدير مع داك ديسبوز دي 3 meses ريسياسيون سو دي كونتراتو قال لك مور 3 شهور صافي عاد تولي كتمر 3 شهور عاد كيعرفوك واش انت تستخدم ليهم تصلح ليهم عاد كيدخلوك البلانيه اللي هي دابا عندها فيها الخدامه ومنين كيدخلك في داك البلانيه صافي تيكون عندك قوانين ديالك كاملين يعني كتكون عندك مثلا انت مرضتي كيكون عندك واحد لاكارت ديال السالوت كتمرض كتمشي يعني للسبيطار فابور الدواء فابور حيت داك الشيء يعني انت خدام في الشركه وراه كيتخلص داك الشيء وعاوتاني يمكن ابورتي اخر هو ديال بي سي يعني واحد ابورتي هو فاش كتكون انت يعني انسان كيكبر في العمر ديالو يعني
Ya cuando está viejo ya no puede trabajar, recibe, ¿no? Sí, después vos aportás de acuerdo a lo que ganas cada mes y ya cuando sos Pero tú mismo, mayor... tú que eliges cuánto vas a hacer a uno. No. Uno hay un aporte voluntario. Voluntario, Ahí uno sí. elige el monto, digamos. Si vos querés aportar de 7.000 bolivianos, hay un porcentaje, 10%, entonces vas a aportar 700 bolivianos mensual. Pero cuando seas mayor, de 65 a los 65 años, las personas pasan a ser de tercera edad, se jubilan. Sí. entonces terسير إذا الإخوان يعني تيقولوا الناس اللي كبارين في العمر، الإنسان صافي ملي كيكون كبير في العمر تيقول terسير إذا يعني صافي كبير في العمر. entonces ahí vas a cobrar este seguro en lo que estás aportando, vas a cobrar de acuerdo a lo que aportaste, o sea, a lo que pagaste. Si pagaste todo el tiempo 700 bolivianos de 7.000 bolivianos, entonces vas a recibir un sueldo, buen sueldo. مثلا نقولوا حنايا مثلا كتدخل مثلا نقولوا $1000 بحال كتدخل $1000 مثلا وكل شهر يعني كتقطع ديك 600 درهم 700 درهم مثلا نقول حنا 700 درهم مثلا يعني شهريا كتبقى تخلصها بداك ابورتي ديال سميتو بنهار كتكبر قالك في العمر مثلا نهار كتفوت صافي يعني كتاخذ التقاعد يعني كيكون عندك واحد السويلدو شهريا كيخلصوا لك مزيان فهمتيني على حسب كتشوف على حسب داكشي قال لك اللي كتاخذ شهريا وشحال كتابورتي شحال كتعطي فهمتيني الانسان كيوصل نقولوا حنا 65 سنه ولا المهم الناس صافي نهار كيتقاعد كيكون عنده واحد يعني كيحاول ياخذ واحد شهريه مزيانه. هذا هو اللي كدير دابا حاليا هي مثلا كتعامل نقولوا حنايا يعني البلانيه ديال الخدامه في ديك الشركه فاش خدامه هي اللي مكلفه بكلشي، هي اللي مكلفه بهادشي ديال البلانيه تعمر داك الشيء هي اللي تمشي تخلص هي اللي تمشي هي الخدمه ديالها يعني وعندها بزاف ديال الخدام ماشي غير هذيك يعني غير quiero saber si eso dentro de tu trabajo o aparte que estás haciendo más o menos. Hay personas que hacen dentro de su trabajo y hay personas que lo hacen independiente, aparte. Pero yo estoy hablando por usted. Sí, aparte. Aparte. هنا قالت لك اسيدي واخا كندير هادشي اللي كنديرو ابارتي ديال الخدمه ديالها يعني اكسترا يعني عندها هي الخدمه ديالها حاجه اخرى ولكن هادشي pero cada mes tú qué haces كذا هادشي كتصوبو يعني اكسترا من العمل ديالها خدمتها عندها خدمتها فهمتيني هادشي كتصوبو غير يعني اكسترا يعني كتزيدو على كتخلص عليه ابارتي المهم يعني كنتمنى يكون عجبكم يعني سميتو كيف كتشوفوا معايا ما قلت هي ما كملتش في الخدمه في سميتو في الخدمه ديالها فاش خدامه كتصوب هادشي ما كملاتوش ودابا جات للدار تكملوا وهادشي اللي كديروا ابارتي يعني كديروا يعني ماشي ما دخلش في الخدمه ديالها كديروا يعني كتخلص عليه ابار فهمتي ونتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو هذا ان شاء الله بغينا نديروا بزاف ديال الفيديوهات بغينا نديروا فيديوهات بالضحك والنشاط والبلباله وداكشي فهمتيني غنديروا البلباله قال لك غندير لي البلباله فهمتيني كش لي اللعبه فهمتيني كش اللعبه لا شوف vamos a hacer de una vez vamos a contar 1 2 3 así mira los dos mira así pero hacer así 3 voy a contar hasta 3 الشيء اللي كدير على ودي انا يعني ما ديرش هذا الحمق عارفني حمق فهمتي عارفني حمق يلا شوف vamos a contar hasta 3 y vamos a hacerlo y vamos a hacer كش اللعبه ¿sabes? ¿Y qué más dijimos ayer que vamos a decir? No solo digo de compartir. Oui, الشيء vamos a decir después. Ya. Vamos a contar hasta 3. 1 2 3 Oye, كش اللعبه No, repite 1 2 3 كش اللعبه ديروا لايك وبارطاجيو يلا تحياتي المهم يا اخونا نتمنى يكون عجبكم الفيديو الله يحفظكم اليوم تبارك الله عليكم حنا اليوم يعني حاولنا عرفنا واحد شويه على السيده خدامه كتصوب في ديالها عرفنا واحد شويه مازال تعرفوا المزيد ان شاء الله ولكن وريو لي ديروا داك اللايك وبارطاجيو باش نعطيكم المزيد الله يحفظكم يلا تهلاو في راسكم تحياتي يلا قولوا تحياتي تهلاو في راسكم Sala frasco. تهلاو في راسكم Sala frasco.
قالت لكم تهلاو في راسكم، تحياتي.